السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بعطل جديد. اليوم اجاني جهاز انفينكس سمارت 8 بلس. الجهاز طبعا جديد، ما عليه اي اثار شغل مسبق، فاصل لا يعمل. اجاني بهي الحالة فاصل لا يعمل. طيب شو الطريقة الصحيحة لفحص هذا الجهاز بالطريقة المتطورة الحديثة اللي نحن ادرجناها عن طريق اداة امير تول، بعيدا عن الطرق التقليدية؟ اول شيء بدنا ناخذ الممانعه اللي هي على كونكتر الفي بات لنشوف انه ما في تسريب. طبعا هذا الشيء نحن عم نشرحه اشبه ب يعني تدريب جزئي عن فهم منظومه عمل الباور. فاول شيء نحن حنروح على خط الفي بات اللي هون، حنشوف الممانعه. تقريبا الممانعه 448. حنقول نحن بالخبرة سليمة. طيب الخطوة الثانية بدنا نحط الجهاز بالشاسة ونحقن على الفي بات لنشوف خلو البورد من التسريب او الشورت. طيب حنجي على الباور سبلاي، بس هون نصور الله باذنك. حنضغط على الباور سبلاي نشوف السحب، تقريبا 40 70 80، واذا شلنا ايدنا بيرجع للصفر. طيب هي اول سحبة على الباور سبلاي. ثاني شيء بدنا ناخذ سحبة تستر الشحن. لاحظوا يا شباب، طبعا جهاز فاصل لا يعمل. سحبوا على تستر الشحن. هلا في ناس بتقول لك عيب الذاكره 0.6، هون بنلاحظ انه 0.1. يعني اذا انت بتيجي لهي السحبه في ناس بتقول عنها انه معالج، لانه 0.6 بيقولوا سحبه الذاكره، وفوق الستة بالواحد امبير فما فوق هي رام او بقى اعطال اخرى. لا هلا هون 0.1 وبترجع للصفر كمان. طبعا البطاريه موصوله. طيب هلا كيف انا بدي اوصل الجهاز على اداه امير تول؟ هلا اول شيء الجهاز ما له مخطط. نحن بالخبره العامه استخرجنا النقاط الخاصه بالتوصيل، وان شاء الله قريبا رح ننشر فيديوهات كيف نطلع النقاط من دون مخطط. بعد ما فحصت هاي النقطه، هي طلعت، هاي النقطه طلعت هي التي اكس. هاي النقطه هي التي اكس. بالنسبه لنا هي ار اكس، يعني انا بدي اوصل هذا الخط اللي هو تي اكس على ار اكس الاداة والارضي. هو يفضل ان نوصل الخطين. هلا حاليا رح نوصل ار اكس، هذا الخط رح نوصله على هي الرجل اللي هي تي اكس. طيب وبعدين بدنا نقيس الفولت بقى الطريقه الحديثه بالقياسات اللي ادرجناها مع اداه امير تول. ان شاء الله حتصير منهج عمل باذن الله للفنيين، حتى اللي ما عندهم الاداه كيف بدهم يعرفوا ان المعالج اقلع. نحن حنربط هي التست بوينت، لحمتها بشكل جيد. ورح نلحم الارضي. طبعا يا شباب المجال اتطور، يعني نحن اليوم لما ادرجنا اداة امير تول هي بالنهاية اداة مساعدة ومكملة، ولكن سبحان الله اليوم المجال اتطور. بدأ الفني باستخدام راسم الإشارة، بدأ باستخدام أدوات متطورة، ونحن الأداة موجودة من زمان كآلية عمل، ولكن نحن كفريق جي اس ام ان بريك أول فريق عمل إضاءة بشكل موسع على هي الأداة وعلى آلية عمل المعالج عن طريق نقاط التي اكس والار اكس. طبعا اللي بيشتغل بالمجال سابقا بيعرف ان نقاط تي اكس والار اكس بيشتغلوا نقاط يو اس بي نقل بيانات، وبيشتغلوا نقاط تحديد اعطال وارسال بيانات من المعالج لتحديد اعطال، وكمان ايضا يستخدموا لتحليل ملفات البنك او بيانات البنك. نحن كل هذا الشيء جمعناه باداه امير تول، وهذا الشيء سبب نجاح اداه امير تول. واكيد اليوم هي الاداه بدها شروحات، وان شاء الله نحن شغالين على الشروحات لنرفع مستوى الفني ويسهل عليه حل الاعطال. وباذن الله هي الاداه ان شاء الله بدها تكون رائده على مستوى العالم، لانه نحن عم نحكي مع بروتوكول يا شباب خاص باقلاع الجهاز من المعالج ياتي. فنحن اليوم لما نحن اليوم نلاقي فولتيه على هذا الخط،
يعني فينا نقول بنسبة 75% المعالج أقلع. طيب لو لقينا فولت والأداة ما قرأت، يكون العيب 100% معالج. 100% معالج، انه في فولت وما اقلع. فهي كلها يا شباب، انا ما بلوم اي حدا ممكن يقول لك الاداة يعني غريبة او تكون وقع جديد. اي شيء وقعه جديد على المجال بيعمل بيصير استفهامات او نقاط استفهام. وان شاء الله نحن الاداة كيان موجود ومستمرين فيه، وعم نحاول نحن نوضع له شروحات لنشتغل فيه. طيب هلا حنرجع لشرحنا. هلا انا وصلت البين اوت بشكل صحيح. هلا الطريقه الحديثه بالفحص ان شاء الله رح تصير طريقه معتمده هيك عند كل الفنيين باذن الله، انه نحن وصلنا كبل الشاحن بالجهاز. وصلنا كبل الشاحن، لاحظوا التستر هلا هون قيمته صفر، فهون قيمه الفولت الخارجه من المعالج صفر. طيب هلا انا رح شيل التستر واوصله. لاحظوا كيف شلت التستر ووصلته. شايفين كيف يا شباب؟ طلع الفولت. هلا اقلع المعالج، يعني ما وراءه كله سليم. باور شحن بنسبة 70%. يعني هي لحالها ميزة بتفيد اي فني من غير ما يشتري اداة، انه هلا هذا الجهاز بس كانت القيمة ثابتة خلص، يعني ما فيه عملية ريسيت، ما في خلل بالدائرة. فهون هي القيمة بتعبر على كتير امور. الاداة حتحلل قيمة هالفولت اللي طالع، هو بيانات حنحلل قيمتها ونخبرك شو المشكلة بالجهاز. شايفين كيف واصل على خط اكس والار اكس واصل. يعني هي انا بالنسبة لي اهم من سحبة الباور سبلاي، لانه انا بالنسبة لي هي ما وراءها كله سليم. يعني انت عندك من الباور، من عندك دخول الفولت لعند الباور وللتردد، لكل عوامل اقلاع الجهاز سليمة، غير التست بوينت. هي نقطة الار اكس اللي هي بالنسبة هي نقطة تي اكس اللي نسبة لنا ار اكس. فهون انا فيني اقول المعالج اقلع، ولكن اقلع هون ما في ريسيت. الفيديو السابق لو حدا ملاحظ كمان كان في عملية اختلاف بقيم الفولت، مرة 1.7 مرة 1.2، هون ثابتة. فعلى هذا الأساس إن شاء الله هلا رح نتجه للكمبيوتر ونشوف العطل اللي بالجهاز. تابعوا معنا. طبعا هون هلا نحن رح نعمل لوج ان على واجهة البرنامج الخاص بأداة أمير تول. رح تفتح معنا واجهة البرنامج، ورح نتجه على خانة التستنج الخاصة بالتستنج الأجهزة. وهون يا شباب نحن بنختار دائما بمعالج ميديا تك، نبدأ من الميديا تك ميثود 1. الميديا تك ميثود 1 هي اللي بتوجهنا اما ببقائنا بالميثود 1 او انتقالنا للميثود 2، وانتقالك للميثود 2 هي التلقائيه. طب هون اخترنا ميثود 1، رح نضغط زر الباور مطولا. بالميثود 1 فقط يلزم زر الباور مطولا، اما بالميثود 2 يلزم خفض او رفع الصوت على حسب نوع الجهاز. طبعا هون نحن مثل ما بنلاحظ ضغطنا باور مطولا، رح يجينا شيء اسمه شورت انفو بالفي بي اتش انه سليم، الباك سليم، ال دي او في اي او سليم، ولكن مشكله الجهاز سوفت وير. اجتنا رساله اسمها تيستينج سوفت وير، قال لك تشيك سوفت وير او تشيك ميموري اند رام. يعني انا بعطيك ستيبات عمل، هي ستيبات على اساسها انت بتشتغل. طبعا لهون بتكون انتهى دور الاداه، ولكن انا رح كفي معكم الفيديو كيفيه تم اصلاح الجهاز. طبعا هون انا لتاكيد نتائج اداتي باقوى البوكسات اتجهت انا على اداه السي ام 2، هي اقوى اداه بالام تي كي. اتجهنا على خانه سيرفيسز، وقمنا بعمل شيء اسمه هاردوير ريبورت، يعني تقرير عن حاله الجهاز. طبعا انا مثل ما وضحت لك بالاداه انه العيب هو سوفت وير او ذاكره والرام. طب كيف بدنا نشيك على الذاكره والرام من ضمن السي ام 2؟ رح اعلمكم كيف نشيك الذاكره والرام سليمين من اداه السي ام 2. كيف بتتم العمليه؟ عن طريق الهاردوير ريبورت بيجيك تقرير. هذا التقرير نحن اذا لاحظنا هون في عنا شيء اسمه 2DA push config، بس لقينا هي العباره اوكي، يعني الرام سليم ومع قيمه الرام. بعدها بنتجه لفحص الذاكره. كيف فحصت السي اي دي موجود، وحنلاقي الام ال سي والاس ال سي والاي او ال نورمال، يعني هي الذاكره سليمه 100% ك هاردوير، يعني كقطعه ذاكره سليمه. ولكن المشكله 90% هي سوفت وير، الجهاز فاقد السوفت وير مع انه الجهاز ما مشغول فيه مسبقا. يعني اجاني بهي الحاله مباشره.
فهون انا قمت بعمليه ايدنتيفاي على السي ام 2 لشوف الذاكره تحتوي سوفت وير ام لا. بما انه سليمه الذاكره، مثل ما بنلاحظ معنا قال لك البوكس can't get partition table look like erased، يعني هذا القطاع ممسوح من الذاكره، اللي هو البي ام تي او الجي بي تي الخاص بالذاكره. بي ام تي اختصار ل partition management table. حنتجي على بوكس البندورا ورح نعمل فيها ريد انفو للسوفت وير، يعني نشوف في سوفت وير بالذاكره فعلا. يعني الاداه عندي اعطتك احتمالين، اما سوفت وير او ذاكره ورام. فهون انتهى دور الاداه، نحن بدانا نفحص على ادوات مساعده. فهون انا قمت بتوصيل الجهاز على بوكس الباندورا، وهون البوكس عم تتخاطب مع الجهاز عن طريق اليو اس بي. شغلنا السابق كان تي اكس وار اكس، وفعلا قالت لك انه الجهاز ما فيه بارتيشن، يعني ما فيه ولا قطاع مسؤول عن الاقلاع. فمثل ما لاحظنا كانت سحبة التستر مخالفة لسحبة الجهاز على البوكس. فدائما بنقول الطرق التقليدية بدأت شوي شوي تروح. طبعا هون أنا قمت باختيار ملف السكتر الخاص بتفليش الجهاز، ورح نقوم بتفليش الجهاز عن طريق فلاشة سكتر. مثل ما بنلاحظ مع بعضنا هون قمت باختيار فلاشة سكتر. فيك تختار سكتر او الاكس ام ال، وهون شفنا قطاعات السوفت وير. ورح نعمل على خيار داونلود اونلي بدون فورمات او زائد داونلود، بس داونلود اونلي. ورح نوصل الجهاز على الكمبيوتر. هون البوكس قرأ الجهاز وقام بعملية هلا التبويت الخاص بالجهاز لإدخاله لوضع السوفت وير. هلا انتقل لمرحله ال 2 دي اي. هلا الجهاز البوكس عم يقوم بعمليه تفليش الجهاز. طبعا هون انا رح سرع الفيديو اختصارا للوقت لانه الفلاشه كبيره الحجم نوعا ما. فهون البوكس عم يقوم بتفليش ملف السوبر اللي هو السيستم الخاص بالجهاز. طبعا يا شباب أداة أمير تول هي أداة عم تسرع العمل على الفن. يعني اليوم أنا بدل ما أقوم بعملية فحصيات ورفع للذاكرة، لا، انا عبارة عن بس اني وصلت الجهاز وتأكدت من خروج الفولتيات، واشتغل الجهاز الحمد لله بعد عملية التفليش بشكل جيد. والجهاز اكيد يعني عمل بكفاءة عالية جدا. كان هذا فيديو شرح بسيط على أداة أمير تول وطريقة استخدامها. إن شاء الله يكون عجبكم، وإن شاء الله ترقبوني بفيديوهات قادمة. إن شاء الله رح أطلق سلسلة جديدة من الفيديوهات الخاصة بأداة أمير تول، هي سلسلة تجارب على الأجهزة. يعني نقوم بعملية تجارب على الأجهزة عن طريق إزالة ملف أو فصل لفولت لنشوف الأداة وقوتها. ومنه هذا بيكون زيادة برصيد المعلومات لأي فني، لأنه هذا المجال أنا بالنسبة لي هو مجال تشاركي، وكل شخص بيطرح معلومة، ودائما نحن بنستفيد من الصغير قبل الكبير بالمعلومات، لأنه هذا المجال ما له كبير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.